الوثاق هو الواجهة ديال الصربه كما قلتو، هو اللي كيبين الصربه، هو المجمع ديالنا، هو البيت ديالنا في هذيك المدة ديال واحد تقريبا 15 يوم، هو المدة ديالنا دارنا، هي اللي كيجمعوا الحباب، كيجمعوا الخوت، كيجمعوا الوالدين، كيجيو الاهل، الاحباب، الاصدقاء. المقر ديال الزياره، المقر ديال الصربه، المقر ديال النقاش ديالنا. الوثاق هو كلشي في الموسم. درنا المهم الاحمر والخضر اللي هو الركائز ديال الراية المغربيه، ونتمناو يكون عجب الاخوان وعجب الزوار ديالنا، ونتمناو اللي حشمنا مع جميع البارديه، ونتمناو السلامة والتيسير جميع الخيالة. الوثاق هو كلشي في الموسم، لا ما كاينش الوثاق راه ما كاين والو، راه واخا تجيب حتى عاود 200 مليون وما عندكش الوثاق راه ما عندك والو. قصتي مع الخيل، كان جدي الله يرحمه كان عنده واحد العودة معروفة هنا في دكاله، كيقولها العودة البيضاوية، اللي كانت pur sang anglais، وكانت جابوا لها شحال من خيل من الشاويه وهذه، وكانت كانت ديما كدير les courses، غير ماشي في هذا النقاش بين الدواور وما كاين المنافسة، وبقى فينا هذاك الشيء من الجدود الحمد لله، ماشي من الجدود ماشي من الموجود. صافي بقات فيا هذيك البلية ديال الخيل، كنت عايش برا، دخلت صافي فكرت انني خاصني ندير الخيل، صافي درت الخيل العود الاول، العود الثاني، وما كيركبش، وبقى كيزعمني الشيخ ديالي اللي حاليا الشيخ ديالي فتوي مصطفى، اللي بقى كيزعمني زعمني حتى ولينا الحمد لله كنركبوا. درت مقدم، شاركت في جوج مرات في اقصائيات المؤهله دار السلام في 2022 و 2023، ما حالفناش الحظ، ولكن بالنسبة لي كانت مدرسه وتجربه كبيرة انني شاركت في هذوك les compétitions، حيت هذوك vraiment هذوك les compétitions هما اللي كيرفعوا القيمة والمعنويات، لا ديال المقدم، لا ديال الخياله، لا ديال الصربه. كاين المواسم، كاين المهرجانات، ولكن الاغلبية كيكونوا غير في الصيف، اغلبية كيكونوا غير في الصيف. الصيف نقولوا حنا 4 شهور، ولكن كتبقى لنا واحد 8 شهور. هذيك 8 شهور حنا كندوزها ب l'entraînement. دابا في الفيرما داير واحد المحرك اللي كنجمعوا فيه حنا الاخوان العناصر، حتى الصرب عندنا حنا مجموعه، حنا ولاد البلاد، حدا بعضياتنا، كنديروا تقريبا واحد 15 يوم ولا 21 يوم، كنتجمعوا، كنخرجوا الخيل، كنترينيو في الفيرما، حيت لما ترينيتيش عمرك ما غتزيد قدام. و l'entraînement على طول العام، كنترينيو على قبل، اول حاجة كنترينيو على قبل الاقصائيات ديال دار السلام، كنترينيو على قبل المهرجانات، ومن غير شي كامل كاين حنا فينا البلية، يعني الا ما ركبتيش راه كاين بحال قال لك اللي بلي بقهوه كحلة، حنا مبليين بركوب الخيل، حنا ضروري خاصنا نركبوا، لا ضروري اضعف ايمان لا تعطلنا 21 يوم خاصنا نركبوا ونترينيو. وتا الخيل ترى حتى الخيل خاصها المتنفس ديالها، الخيل باش تبقى ساد عليها في ال box، غير كيتعلف فيها وتوكل فيها وساد عليها راه غادي تخرج عليها. العود خاصو يجري، خاصو يلعب. العود راه لو وصل لواحد الوقيته ديال الموسم كيدي ليه وما ديتيش، راه في ال box ديالو كيبقى يحنحن، حد عرف ذاك الوقيته خاصو يمشي هذاك الموسم. يعني راه العود راه تا هو راه روح، راه كيحس، راه كيما انت كتسمع الموسم كتنوض تجري، راه تا هو كيسمع. راه واحد المرة واحد العود ما ديتوش الموسم، بقى في ال box، بقى داير حاله في ال box. يعني راه تما راه الخيل تما بحالنا بحالهم، والله يسمح لينا منهم.